أسعد الشرعي، هيا بنا الى موضوع الصحراء الشرقيه. هادشي اللي قال، خليكم تسمعوا ونتلاقاو في الاخر. المغربية، ما أدري أين ستتجهون أيها المغاربة، الصحراء الشرقية ولا وين رايحين؟ خلاص خلاص، أنا معاكم معاكم معاكم، والله ما يفرقنا إلا الموت، من صحراء لا صحراء نكمل أم الصحراء المغربية معاكم الصحراء الشرقية. فكها يا من وحلتيها، جبتي على راسك صداع. احنا دابا غندوزو لكم الملف الصحراء الشرقية اللي خلاها بوعلام صنصال. الصحراء الشرقية هي اراضي مغربيه، يا فكها يا من وحلتيها، بقيتو تهضروا وزيد واحد زنطوط ولا زيطوط ولا تيقول لك الا بقيتو كطالبوا بالصحراء الشرقية راه حنا غادي نولي مع النظام، ما غنبقاش ضد النظام. خلعتينا اخويا، خلعتينا اخويا، حنا كنا مستافدين منك، نتايا داير معنا زوين، دابا ولا تيهددنا قال لك الا بقيتو تطلبوا الصحراء الشرقية راه غادي نرجع مع النظام، غادي نرجعوا في صف تبون. واخويا اش غنقول لك، لا حول ولا قوة الا بالله. سد.